مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ومرحبا بكم. غادي ناخذكم اليوم الاثنين الغربية اللي كيتواجد باقليم الجديده، وضيفتنا هي لاله الزهره. مرحبا بك لاله الزهره. بارك الله فيك اختي. ومبارك العواشر. الله يبارك فيك. ومبارك العواشر حتى على السادة المشاهدين اللي كيتابعوا معنا حلقة اليوم من الاثنين الغربيه. اييه، مرحبا بكم. الله يبارك. السلام عليكم الزهرة. وعليكم السلام بنتي. ان شاء الله غادي اليوم معكم مطبخ رشيده صبري. غادي نقدم لكم واحد الشهيوه غتقدمها لينا ام الزهرة اللي كانت دازت في شهيوات بلادي مع شوميشه في المنطقة ديال دكاله، يعني اثنين الغربيه. هاد الشهيوه وهي الكرعين، ها هما يا الكرعين، غادي ديرهم لينا بالزبيب والحمص معسلين. شهيوه تيديروها هنايا في دكاله، تتجي رائعة. يا بسم الله، اليوم ام الزهراء شنو غادي نديرو؟ قدمي لينا المقادير، يا بسم الله. بسم الله، بسم الله، بارك الله، بسم الله. غادي نديرو الماء في اناء يكون كبير كما كتلاحظوا. سكينجبير. غادي ديري سكينجبير. نديرو على حسب، حيتاش عندنا 4 الكرعين. اييه. ديال البقري. ديري 2.5 معالق ديال سكينجبير. سكينجبير. هذا القزبر يابس، حتى هو الكمية، حتى هو بحال حتى هو 2 معالق. 2.5 معالق. حيتاش الكرعين كاين بزاف، 4 ديال الكرعين تبارك الله. هذا الكمون. 2 معالق حتى هو. يا بسم الله، يا بركة الله. هذا البزار. هذا البزار، هذا البزار، اييه. هو الفلفل الاسود. هو غادي دير هادو 2 معالق درتي. قياس ديال 2 معالق باش ما يجيش حار عاوتاني بزاف. الثومه. هذه الثومه حتى هي شي 6، يمكن شي 6 الدروس ولا 6 ديال الدروس. شي 6 ديال يعني الدروس. بحال قولي 2 معالق ديال الثومه محكوكين. العرق، العرق هذا سميتو. خرقوم عرق. هي بسم الله. بسم الله، كديري 2 معالق و حيتاش عندنا الكرعين 4 الكرعين. نديرو 2.5 معالق ان شاء الله. الملحة. الملحة. الملحة كله على حسب. على حسب الذوق. غادي ديري 2 معالق. 2 معالق على حسب الذوق. على حسب الذوق. اييه. هنا القزبور. هذا القزبور والمعدنوس غنديرو كله حيتاش كاين داك سميتو. القزبور مزيان، كيعطي واحد المذاق لذيذ. قزبور ومعدنوس. انا غادي تحركي كلشي هاد المقادير باش غادي تخلطوا. بسم الله. غندير يدي حيت كلشي على اليد، واخا غادي ندير معلقه. والديه فيها البركة من فيها البركة ان شاء الله. اييه. دابا غادي دير البصله، واحد 4 ديال الكركوبات ديال البصله، ياك ام الزهرة؟ 4. 4 ديال الكركوبات. هذه من بعد. من بعد. واخا. نديرو على النص ومن بعد النص عاد من بعد. بسم الله. بسم الله، بارك الله، بسم الله. الله يعطيك الصحة أم الزهرة. امين. أم الزهرة هي مرات جدي. الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة أم الزهرة، تبارك الله عليها، كطيب مزيان. الله يبارك فيك. طيابها رائع جدا. الله يبارك فيك. بسم الله، بسم الله. دابا كتدير الكرعين في هذيك العطريه. كنرقدهم هكا. كنرقدهم هكا ومن بعد نديرهم في الطنجره. ما غاديش نطول عليكم بزاف حتى تكمل وغادي نوريكم في الاخير. صافي، بعد ما دارت ام الزهرة كاع الكرعين، دارت فيهم هذيك الشرموله اللي صوبات. دابا غادي دير البصله اللي بقات، غادي ديرها هي الاولى ان شاء الله، ياك ام الزهرة؟ اييه اييه، بالصحة والراحة. الله يعطيك صحيحتك ام الصحة والراحة ان شاء الله. اييه. من بعد غادي نديرو هاد la sauce. هاد la sauce غادي نخوي عاوتاني على الكرعين باش كيطيب فيهم هاد الشيء كلشي زوين. غير ديري بيدك ام الزهرة هكاك، صافي. هذه القرفه. عويدات قرفه. عويدات ديال القرفه. على حسب كل والذوق ديالو. من بعد عاد كنديروا القرفه مدقوقه ان شاء الله في الاخير. في الاخر ملي نبغيو نعسلوهم. هذا زيت البلدية من الزهرة. زيت البلدية هي زيت البلدية. شحال غديري؟ غندير جوج كيسان. جوج كيسان. جوج كيسان حيتاش هما غادي يطلقوا عاوتاني ليدام ديالهم. يلا يا بسم الله. هذا الكاس الثاني ديال زيت العود، زيت البلدية. الزيت البلدية. دابا امي الزهرة من بعد ملي درنا الزيت البلدية غادي نصبوها فوق الفاخر. فوق الفاخر تبات الليلة كلها. كتصبح طيبة بحال الزبدة ان شاء الله. بالصحة والراحة. ربي يخليك امي الزهرة. بالصحة والراحة بنتي. الله يعطيك الصحة. الصحة والراحة. دابا غادي نديروها ان شاء الله فوق الفاخر كما قالت امي الزهرة. فوق الفاخر ان شاء الله. دابا كنزيدوا على الكرعين الماء طيب، الكمية اللي غادي تكفي باش يطيبوا ان شاء الله الليل كله. بسم الله بارك الله. بسم الله. بسم الله. هادو الكرعين بيتين يطيبوا فوق الفاخر. تبارك الله طابوا من داكشي تبارك الله والصلاة على النبي. دابا غادي نهزو هاد المريقه ديالهم نديروها في الحمص باش يطيب. بسم الله. بسم الله بارك الله. دابا كما قلتي امي الزهرة غادي ديري البلول ديال المريقه ديال فاش طابوا الكرعين. فاش طابوا الكرعين غادي ديروهم غادي يطيب الحمص. امي الزهرة دارت البلول ديال الكرعين في الحمص، غادي نديروهم فوق الطنجره، نديروهم فوق العافية باش يطيبوا، ومن بعد غادي نزيدو عليهم الزبيب ونزيدو عليهم القرفه وغادي نعسلوهم ان شاء الله. وهاد الكرعين الاخرى الكرعين غادي نزيدو شوية نوقحوهم ونعسلوهم ان شاء الله. انا معكم ان شاء الله مع امي الزهرة comme ça باش تورينا كلشي كيفاش غادي يجي. دابا بعد ما طاب الحمص امي الزهرة غادي تزيدي الزبيب. دخل فيه الطياب غديري الزبيب. هاي ديري ام الزهرة. بسم الله. بسم الله بارك الله. بسم الله. هذا الزبيب الكحل كتغسليه مزيان من التراب، كتفزقيه باش تقدري متبقاش قاصح. مويه سخونة باش يفزق مزيان وتحلية. بسم الله بارك الله. دابا غادي ديري السكر ام الزهرة. ديري السكر. ديري السكر. سكر سنيده. بسم الله. كما قلنا لكم في الاول هذا الحمص درنا يطيب بوحدو باش في الحطه كتجي مزيانه، كتبغي تحطيه كتجيك مزيانه حيت الكرعين شوية كثار باش تعاونك في الحطه. دابا امي الزهرة دارت السكر، من بعد غادي دير القرفه. السكر على حسب الذوق. على حسب الذوق ديال كل. ام الزهرة. بسم الله. دابا غادي نديرو القرفه. ديري جوج معالق القرفه. جوج ديال القرفه. معالق القرفه على حسب كل الذوق ديالو. صافي دابا غنخلوه يغلي وباش يوقح ويتعسل مزيان، عاد نزيدو على الكرعين ان شاء الله من غنبغيو نحطو. هاتي بنتي بسم الله. هاتي غنخليك انت تكملي. صافي هذه البركة انا عاطيها لك. الله يعطيك صحيحتك ام الزهرة. الطياب الله يحفظك والله يعطيك صحيحتك. امين ام الزهرة. الله يعطيك صحيحتك انت تبارك الله عليك ما شاء الله. الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة ام الزهرة. الله يعطيك الصحة. شكرا ليك ام الزهرة. شكرا. كما كتلاحظوا جاو معسلين ورائعين وبنان. الله يعطي الصحة ام الزهرة. كنتمنى ان شاء الله هاد الطبق تجربوه الطريقة ديال ام الزهرة، وكنتمنى ان شاء الله تشجعوني. وشكرا لكم، فضلا منكم وليس امرا، ومع السلامة.